اهلا بيكم في اسهل طريقه مع ميم. النهارده بقى هنعمل حاجه تحفه للمدارس، للرحلات، للفطار، للعشاء، حاجه في منتهى الجمال. هنعمل البيتزا رول بطريقه سهله وبسيطه. في بوله غويطه او في العجان هحط كيلو من الدقيق متعدد الاستخدامات، وهحط عليه معلقه صغيره من الملح ومعلقه صغيره من السكر، عليهم معلقة كبيرة أو كيس من الخميرة الفورية. هنحط عليهم بيضة وعليها رشة صغيرة من الفلفل الأسود كده علشان ريحة الزفارة، وكوباية زبادي متوسطة كده، ونص كوباية زيت زيتون. هنبتدي نعجن كل الكلام مع بعضه. أول بقى ما أحس إن الحاجات كلها اختلطت كده هنزل بمية دافية شوية بشوية. أنا مش عايزاها عجينة بتلزق، أنا عايزاها عجينة تتفرد. اتعجنت كده كويس. هدهن ايدي شوية زيت واغطيها بستريتش علشان تخمر، وهسيبها بقى تخمر براحتها. هنجيب بقى طبق غويط كده ونحط فيه تقريبا نص علبة من الصلصة. احنا بنعمل دلوقتي صلصة البيتزا البسيطة اللي ما فيهاش تعقيدات ولا اي حاجة. هنحط فنجان صغير كده من زيت الزيتون، ملح بقى حسب الرغبة، يعني حبة مش كتير كده، نص معلقة صغيرة من السكر علشان أعادل الحموضة بتاعت الصلصة، زعتر، نص معلقة صغيرة فلفل أسود، نص معلقة صغيرة أو ربع معلقة صغيرة بهارات، 7 بهارات، معلقة صغيرة من الثوم، معلقة صغيرة بصل بودرة. هنقلب بقى كل ده مع بعضه كده، وكده عملنا صلصة بيتزا انما سهلة وبسيطة. جهزت بقى الحشوة بتاعتي، قطعت فلفل اخضر، طماطم، فلفل احمر، ممكن زيتون اخضر، زيتون اسود، الحشوة اللي انت بتحبيها. انا حاطة بسطرمة، ممكن تحطي سوسيس، تحطي فراخ، تعمليها جبن، بس اللي انت عايزاه. الحشوة دي حاجة ترجع لك انت. رشيت بقى عندي كده الرخامة بالدقيق، وعندي اهو زي ما انتوا شايفين العجينة خمرت كويس جدا. هاخد نصها كده تقريبا، نفرد كده، عايزين مستطيل متساوي كده. فردنا بقى كده المستطيل. هنجيب الصلصة بتاعتنا هنحط عليه كده نص الكمية عشان احنا واخدين نص العجينة. هنفرد كده. خلوا بالكم انا خليت العجينة رقيقة عشان احنا هنلفها، فاحنا مش عايزينها تبقى تخينة. وهاخد نص كمية الحشوة عشان البيتزاية التانية. هبتدي بقى ألفها رول، يعني هاخد كده الحرف. أنا بس لفيت الحرف علشان الجبنة ما تطلعليش بره. شوية جبنة موتزاريلا عليها. هنبتدي نكمل بقى الرول بتاعنا كده اهو. وهجيب صينية وهدهنها كده زيت كويس. هقطع الرول بتاعي ده كده، وهحطه في الصينية. طبعا هحطهم على ابعاد علشان ما يلزقوش في بعض، لانها لسه هتخمر تاني.
هتجيب بقى شوية من الصلصة وادهن الوش كده خفيف. وهخش بقى على فرن درجة حرارة عالية، يعني 230 220 لغاية لما تستوي. اول بقى ما بدأت تدخل في السوا هحط بقى على وشها، يعني بطلعها من الفرن واحط على وشها كده جبنة موتزاريلا، ونرجعها تاني الفرن لغاية بس لما الجبنة تسيح. طلعنا البيتزا بتاعتنا من الفرن، يعني احنا ما حمرناش الجبنة زي ما اتفقنا، احنا يا دوبك سيحناها كده. طلعت يا جماعة حاجة مش معقولة. بصوا بقى هشة كده، بصوا تحفة محشية. بصوا الحشوة عاملة ازاي من كل حتة. الطعم ما اقولكوش عليه، لازم تجربوها. وان جربتوها وعجبتكم ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة عشان يجيلكم كل جديد. وكمان ما تنسوش التعليقات اللي بستناها عشان اعرف رأيكم في الحاجات اللي بقدمها. ودي كانت طريقة عمل البيتزا رول او رولات البيتزا اللي تنفع لكل حاجة وفي كل حتة بأسهل طريقة مع مين.